السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي اتم الصحة والعافية ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد. كما شفتوا من العنوان ديال الفيديو، اليوم واخيرا مشيت لبيم. الصراحة كنمشي ليه غير هو يلا حل جديد حدانا، ماشي حدانا بالضبط، عرفتوا حنا كاينين غير في البادية، هو بعيد علينا، يعني خاصك ضروري طاكسي ولا عاد تمشي شوية لواحد ال village قريب لينا عاد كتلقاي بيم تما يلا حل جديد. فصراحة كنمشي ليه ولكن ما كناخذ والو، اغلب الاوقات غير كنشوفو وكنرجع، ولا كناخذ هكا شي حاجة بسيطة. فهاد المرة المهم شوية لقيت شي حاجة مناسبة، فخديت شي حويجات قلت نشاركها معكم. اول حاجة خديت هذوك les papiers ديال الطبلة ولا هكا المطبخ، ولا يعني حنا الصراحة كنبغيوهم هكا عند الماكلة على حسب يدينا وداكشي، كنحتاجوهم بزاف وهما شوية صراحة رخاص، غير شي 5 دراهم وشي حاجة. خديت منهم 3 وحطيت واحدة يعني عند الطابله، وبقاو لي هاد جوج وبارطاجيتهم معكم. بالنسبة لهذوك الفوطات حتى هما ما خديتهمش من بيم صراحة، هادوك خديتهم غير من واحد المحل اخر. وهذاك الصابون ديال الماعن صراحة شحال هادي كنشوفوه في بيم وكيهضروا عليه، كلشي كيهضر عليه، ما عمرني خديته حتى لهاد المرة خديته. وصافي. بالنسبة لهذاك الجافيل وهذاك الصابون حتى هو كان فيهم واحد العرض صراحة غزال، يعني هادوك جوج غير ب20 درهم، يعني هذاك جافيل فيه 2 لتر ونص، وهذاك الاخر راه باين القرعة ديال الصابون باينة، كانوا دايرين فيهم هذاك العرض غزال صراحة، داكشي علاش خديتهم، يعني 20 درهم جاتني مناسبة تماما. صافي خديت هاد المخدة اخرى. صراحة انا من الناس اللي كيضرني عنقي بزاف في الفراش، يعني الا كانت غير المخدة شوية قاصحة ولا طالعه شوية كيضرني عنقي بزاف بزاف. داكشي علاش خديت هاد المخدة هادي، خديتها غير من عند واحد السيدة صراحة ماشي من بيم، وخديت ليها هاد الغلاف ديالها حتى هي. صراحة هي رطيطبه يعني ودايره السلسلة، يعني ممكن تصبن وممكن تتعاود ترجع، داكشي علاش خديتها على حسب كما قلت لكم من العنق ديالي صراحة كيضرني بزاف الا درت شي حاجة قاصحة ولا غير طالعه شوية. داكشي علاش لقيت هذه بواحد الثمن مناسب وجبتها، صراحة عجباتني، واهم حاجة انها رطيطبه وزوينه وسخونه في نفس الوقت، يعني وممكن تصبن وترجع يعني عملية. فكنت محتاجاها بزاف وقلت هكا نبارطاجيها معكم وصافي. صافي هنايا في الصباح، من بعد ما فقت صراحة كنت غير بوحدي في الدار، ففقت شوية بكري الصراحة. صبح واحد الجو اليوم ما عرفتش كاع الناس عندهم هذا الجو، ولكن راه ما يمكنش واحد البرد مع العجاج مع لدرجة واحد الوقت راه ما بقى كيبان حتى حاجة على برا من هذاك العجاج، غير التراب كيطير. فواحد الجو الصراحة راه غتلاحظوا من التصوير شوية مظلم، واحد الجو سبحان الله. فقت شوية بكري واخا هكا كان البرد وداكشي، ولكن فقت شوية بكري تقريبا 8، شي 5 دقائق هكا كل 3 دقائق فقت. حيت فاش كنكون بوحدي الصراحة كيبقى فيا كلشي، كيخاصني ضروري نفيق شوية بكري. ملي كتكون هكاك امي معايا المهم كتعجل ليا، كدير ليا، كتحيد عليا شي حاجة. فملي كنكون غير انا كيبقى ليا كلشي خاصني نديرو انايا، فخاصني ضروري شوية نوض بكري، يلا ندرك، يعني ندرك كلشي في واحد الوقت اللي هو مناسب. صافي هنايا من بعد ما جمعت الفراش وكلشي دزت شوية هنايا كنقاد هاد تلقان شوية المخدة حتى هما اللي بانت ليا عوجه كنقادها وكنردها بلاصتها. شوية حليت الشرجم باش يعني تهوى شوية البيت، ولكن الصراحة كان واحد العجاج وواحد البرد ما يمكنش، فسديتو يعني غادي يدخل ليا غير الغبرة، فاللهم نسدو ونخليه يعني من بعد منيز هاد العجاج وكلشي عاد نهوى شوية الصالون ونخليه يتهوى شوية من بعد نسد، حيت راه ما يمكنش واحد البرد راه مجهد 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 مجهد، ويعني فيه حتى العجاج ماشي حتى برد عادي. صافي بالنسبة للغديوه ديالنا غادي نتغداو غير بهذا الخبز معمر صراحة. صافي الا كنا ما غادي نقدروا باقي ناكلو والو، غادي نتغداو به غير هو. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يعجبكم وتفاعلوا معاه. وبسلامه عليكم، الفيديو اخر ان شاء الله. تهلاو فراسكم.